عالية من عواد، عالية من عواد باتجاه ناصر، لكن ياسين مرعي واستعادة الكرة من جديد لفاركو. محاولات تكثيف الضغط من جانب فاركو في الدقائق الأخيرة. محمد عز الدين يتقدم وصديق الأمس محمود جهاد، وإنذار تاني لمحمود جهاد وكارت أحمر لمحمود جهاد في وسط ملعب نادي الزمالك. مخالفة تانية من محمود جهاد طبقا لرؤية عبد العزيز السيد ومحاولته لإيقاف محمد عز الدين في هذه اللعبة تستوجب إنذار، وذلك طبقا قرر حكم المباراة. انذار اول في لعبة سابقة وانذار تاني في هذه اللعبة، والانذار التاني يستوجب الكارت الاحمر يا محمود يا جهاد. محمود جهاد يغادر الملعب بعد الطرد، والزمالك 10 لعيبة في الدقيقة 84 من عمر المباراة، غير الوقت المتبقي كوقت بدل ضائع. حديث ما بين دونجا وزيزو كابتن التيم، واللعبة امام حضراتكم في كارت اصفر تاني اشار به عبد العزيز السيد لمحمود جهاد يجعل من الزمالك منقوص العدد في اخر 6 دقائق في الوقت الاصلي من المباراه. 1-0 للزمالك، 10 لعيبه، يخرج جهاد مطرود